السلام، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم زاش شانيل. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في اتم الصحه والعافيه. في هذه الفتره خدينا الوقت لتحضيرات رمضان، ولكن ما خاصناش نساو وليداتنا، خاصنا حتى هما نوجدوا ليهم شهيوات اللي كيحماقوا عليهم. اليوم غادي نوجدوا لي نوغات بمذاق روعه، وكيجيو هشاش من الداخل ومقرمشين من على برا، باشكال اللي غادي تحفز وليداتنا في الاكل ديال لي نوغات. باش نعرفوا هاد المراحل خليكم معايا. المقادير اللي غادي نحتاجو لينوغات ديالنا، نحتاجو معلقه صغيره من سكينجبير غير مملوءه، معلقه صغيره ديال الملح، معلقه صغيره ديال الابزار، معلقه كبيره من عصير الحامض، معلقه كبيره من صلصه الصوجا، 3 القطع من الجبن، عندنا نص كاس الخبز المحمص، ربع كاس من الحليب، وربع كاس من المايزينا اولا الدقيق، عندنا معلقه كبيره من الخل، وغادي نحتاجو القليل من الاعشاب المنسمه، الثوم المجفف، وعندنا نص كيلو من صدر الدجاج. نبداو على بركه الله. اول حاجه ناخذ الدجاج ديالنا نقطعوه الى قطع صغيره كيف كتلاحظوا في الفيديو، وغادي ناخذ الطحال الكهربائي، وغادي نطحنوا الدجاج ديالنا. غادي نطحنوا الصدر ديال الدجاج ديالنا غير واحد شويه، ما نطحنوش حتى يولي لينا يعني كفته، نخليوه شي شويه شاد في راسو. غادي ناخذ اناء، غادي نوضعو فيه صدر الدجاج اللي طحنا، وغادي نطحنو نصف الكميه اللي تبقى لينا. بعد ما طحنا صدر الدجاج ديالنا، غادي نضيفو ليه الخبز المحمص اي شابلور، غنضيفو ليه الدقيق اولا مايزينا، يعني ليكم الاختيار اللي متوفر غادي توضعوه. غادي ناخدو عصير الحامض، غادي ناخدو الخل، صوص صوجا، الحليب، غادي ناخدو قطع الجبن، غادي ناخدو معلقه صغيره من بودره الثوم، الا ما كانش عندكم الثوم المجفف تكتفيو غير بالثوم العادي. وبالنسبه حتى للاعشاب المنسمه حتى هي غناخدو معلقه صغيره، الا ما كانش عندنا متوفر الاعشاب المنسمه يمكن لينا نكتفيو غير بالزعتر. غادي نضيفو التوابل ديالنا اللي هما الملح، البزار، سكينجبير، صافي. وغادي نبداو نعجنو في الصدر الدجاج ديالنا بهذه الطريقه، يعني نعجنوه مزيان باش يدخلوا لنا جميع العناصر. من بعد ما عجننا صدر الدجاج ديالنا غادي نخليوه يرتاح مده 5 دقائق. من بعد ما ارتاح لينا الدجاج ديالنا 5 دقائق، غادي نبداو نبسطوه بهذه الطريقه، غير هي ما نرقوهش، يعني نخليوه يبقى في السمك ديالو عريض. وغادي ناخدو بحال الطوابع هادو، يعني على شكل بابيون اولا شكل قلب اولا اللي كي موتيفيو الوليدات ديالنا على الاكل ديال لي نوغات. حنا كيف ما كنعرفوا لي نوغات ديالنا بلا ما نشكلوهم، يعني كيحماقوا عليهم الوليدات الصغار اولا الكبار بصفه عامه. صافي وكنبداو نحيدو الزائد
بشويه باش ما نخسروش الشكل ديالنا. وغادي ناخدو واحد المعلقه باش نقدروا نهزو لي نوكات ديالنا، وغادي نوضعوهم مباشره في الدقيق. هاد الدقيق فيه شويه ديال الملحه لي بزار وشويه ديال الخرقوم. الدور ديال الدقيق هو اللي كيخلي لينا الشكل ديال لي بابيون ديالنا، كيخليوهم متماسكين، يعني ما كيديفورماوش لينا. صافي كنحيدو الزائد ديال الدقيق وكنستمروا بنفس الطريقه على باقي لي نوكات ديالنا. غادي ندوزو نشوفو الشكل الثاني. غادي ناخدو قطع الموتزاريلا اولا الجبن اللي متوفر، غادي ناخدو القليل من صدر الدجاج وغادي نشكلوه بهذه الطريقه. غنستعنوا بالاصبع ديالنا وغادي نوضعوا قطعه الجبن وغادي نسدو عليها بهذه الطريقه هذه. صافي ونشكلوا لي نوكات ديالنا بهذه الطريقه هذه على شكل كويره. وبنفس الطريقه غادي نوضعوه في الدقيق نحيدو الزائد ديالنا ونستمروا بنفس الطريقه على باقي لي نوكات ديالنا. غادي ندوزو نشوفوا الشكل الثالث. كيف ما قلت لكم من قبل، يعني نوعوا. غادي نشكلوا لي نوكات ديالنا بهذه الطريقه. غادي نحاولوا نحربلوا لي نوكات ديالنا هذا هو الشكل اللي كنلقاوه يعني في الاسواق. وغادي نستعنوا بالاصبع ديالنا ونبقاو نقادو فيه بهذه الطريقه هذه اللي هي سهله وبسيطه. كيجي بهذا الشكل هذا وغادي نوضعوه حتى هو في الدقيق بنفس الطريقه. وغادي ندوزو لطريقه الاحتفاظ بالنوكات ديالنا في المجمد اولا نقليوهم مباشره. كيف كتلاحظوا معايا انا واضعه هنايا البيض والشابلور. نوضعوا لي نوكات ديالنا في البيض ومباشره من البيض غادي نحطوهم في الشابلور. هاد الطريقه كتغني، كوني على يقين، يعني كيكونوا لي نوكات ديالنا موجودين ملي كنبغيوهم كنجبدوهم واحد 5 ديال الدقائق يطلقوا لينا واحد شويه، يا اما كنقليوهم يا اما كنوضعوهم في الفران. يعني نفس النتيجه كنحصلوا عليها ديال التحمار يا في الفران اولا في الزيت.
وطريقه كتغنيك، وسيرتو حنا داخل علينا هذا الشهر الكريم. ما فيها باس اننا كنكونوا تعبانين، كنكونوا عيانين، الله يكون في العوان. ما فيها باس اننا نوجدوهم للوليدات ديالنا الوقت اللي غادي يبغيو ياكلوا شي حاجه. نجبدوا ليهم هاد لي نوغات هادو، نوضعوهم ليهم في الفران اولا نقليوهم كيف ما قلت لكم من قبل. صدقوني كيستحقوا التجربه، والمذاق روعه روعه روعه. انا بعدا وليداتي كيحماقوا عليهم، واكيد اكيد 100% حتى وليداتكم غادي يحماقوا عليهم. صافي، وكنستمر بنفس الطريقه كيف كتلاحظوا في الفيديو. دائما البيض شابلور حتى كنكملوا الكميه ديال لي نوغات اللي عندنا. نعطيكم فكره واحده اخرى. غادي ناخذ قطع الموتزاريلا وغادي ندوزوهم في الدقيق، وغادي نوضعوهم في البيض حتى هما غنديروا ليهم نفس الطريقه البيض شابلور. صدقوني كيجيو رائعين في المذاق، وكفكره اللي هي زوينه. الا كان عندنا الجبن متوفر اولا الموتزاريلا، نديروا ليهم هاد الطريقه هذه. كونوا على يقين كيف قلت لكم من قبل، المذاق ولا اروع. دابا غادي ندوزو لطريقه الاحتفاظ بلي نوغات ديالنا في المجمد. طريقه اللي هي سهله وبسيطه، يعني يمكن لينا في نفس الوقت اللي شكلنا فيه لي نوغات ديالنا، يعني نوضعوهم في المجمد بهذه الطريقه هذه. ما كيتعجنوا لينا ما حتى شي حاجه، يعني كيبقاو شادين لينا الفورمه ديالهم. غادي ناخذوا ورق الزبده وغادي نوضعوا لي نوغات ديالنا بهذه الطريقه. غادي نعاودوا مره اخرى ناخذوا ورق الزبده نسيباريو بيناتهم، وغادي نوضعوا لي نوغات ديالنا. صافي، وكنوضعوهم في المجمد ديالنا. الوقت اللي كيبغيو وليداتنا ياكلوا شي حاجه كنجبدوهم ليهم بالصحه والعافيه. غادي ندوزو لمرحله القلي لي نوغات ديالنا. غادي نوضعوهم على عافيه اللي تكون مهيله باش يطيبوا لينا لي نوغات ديالنا حتى من الداخل، ما يبقاوش لينا. كيف ما تنعرفوا الدور ديال الشابلور انه كيعطينا ديك القرمشه اولا الحموريه من الفوق، وكيبقاو لي نوغات ديالنا خضرين من الداخل. هذا علاش نقصوا العافيه ديالنا باش يطيبوا لنا لي نوغات على خاطرهم. صافي، ها هما لي نوغات ديالنا كيتقلاو بهذا الشكل هذا. يعني غير كنحمروهم، ما نخليهمش حتى يتحرقوا. كيف كتلاحظوا اللون رائع والمذاق اروع اكيد. وكنستمروا بنفس الطريقه.
وهذا هو الشكل النهائي ديال لي نوغات ديالنا. كيف ما كتلاحظوا لا في الشكل ولا المذاق كيجي روعه. اما بالنسبه لي نوغات اللي وضعنا فيهم جبنه الموتزاريلا كيجيونا بهذا الشكل اللي هو شكل مغري، وفي المذاق روعه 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 روعه. كنقدمهم لكم ولوليداتكم بالصحه والعافيه. اما بالنسبه للفكره ديال الموتزاريلا كيف كتلاحظوا حتى هي كتجينا بهذا الشكل والمذاق مرة أخرى غنقولوا لكم اللي هو رائع رائع رائع. من اليوم ما بقيناش غادي ناخذوا لي نوغات ديالنا من الاسواق. كيف ما عارفين ما تنعرفوش المصدر ديال هذوك لي نوغات اولا التوابل اللي فيهم اولا باش مخدومين. هذا علاش كيف ما لاحظتوا في الفيديو يعني بطريقه اللي هي بسيطه يمكن لينا نحضروا واحد الكميه اللي هي معقوله لوليداتنا وعارفين اشنو حاطين فيها. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تابوناو في لاشين وتضغطوا على زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد، وتبارطاجيو هذا الفيديو مع الاهل والاصدقاء. وما تنساوش المتابعه ديالي على الانستغرام مع فيديو جديد في القناه. مع السلامه.